السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وتعالى أحبتي الأفاضل من كل مكان. بما أن النوم غلبني هذا الصباح في اليوم 13 من رمضان، قمت أولا بتغطيات مستلزمة العمل، ثم عدت لأخذ قيلولة قصيرة. الحمد لله على نعمة النوم، نعمة لا نشعر بقيمتها إلا حين نفقدها. نمت قليلا واستيقظت عند منتصف النهار على آذان الظهر، ثم عدت لأكمل عملي، لكن هذه المرة بشعور مختلف، براحة نفسية لا توصف. أدركت أن النوم ليس رفاهية بل أمانة. إن لم ننم جيدا في الليل تتراكم علينا ديون، لكنها ليست ديونا مادية بل ديون بدنية، والديون البدنية أقصى من المادية. المال قد يسدد يوما ما، لكن الجسد إن أرهقته طويلا قد يسلب منك الشغف، وقد يسرق منك صفاءك، وقد يملأ يومك توترا واستنزافا وخمولا. قلة النوم لا تسرق طاقتك فقط، بل تسرق هدوءك، وتجعل أبسط الأمور تغضبك، وأصغر التفاصيل ترهقك. في رمضان نتعلم العبادة، لكننا نتعلم أيضا التوازن. الجسد له حق، والروح لها حق، والعمل له حق. اليوم فهمت أن الراحة ليست كسلا بل إعادة شحن، وأن الاعتناء بالجسد جزء من شكر الله على نعمه. اللهم كما رزقتنا نعمة النوم فارزقنا حسن استغلال الصحة، ولا تجعل التعب يسرق منا نور أيامنا. اللهم لك الحمد والشكر على كل حال. دامت لكم الصحة والعافية أحبتي الأفاضل، ورمضان مبارك كريم من قلب مدينة عمان. حاليا أتواصل معكم في هذا المساء، وبرودة الطقس شديدة